السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من رحلة علم مع محمد رشاد. النهاردة احنا هنتكلم في الجزء الثاني من حلقة محاسبة من الصفر. الحلقة اللي فاتت اتكلمنا على فهم أساسيات المحاسبة وقلنا هنتكلم على القيود اليومية. في الحقيقة أنا عملت الحلقة على حلقتين علشان ما تكونش طويلة على المشاهدين، واللي عايز يتفرج على أو يفهم أساسيات المحاسبة يتفرج على الفيديو الخاص بيها، واللي عايز يفهم القيود اليومية أو يراجع على القيود اليومية يتفرج على الحلقة بتاعتها. في الحلقة اللي فاتت قلنا إن أساس الحسابات مبني على القيود. يعني لو فهمت القيود، مش حفظتها، فهمتها. لو فهمت القيود أنت كده خطيت 50% من شغل الحسابات. النهاردة هنتكلم على القيود، إزاي تعمل قيود، وإيه هي الأول أنواع القيود. والقيد البسيط وده بيشتمل على حساب واحد من جانب مدين وحساب واحد من جانب دين. يعني حسابين، عملية صرف واحدة، عملية إيراد واحدة. وعندنا القيد المركب وده بيشمل على أكثر من حساب في طرف المدين وأكثر حساب من طرف الدين، يعني أكتر من عملية. يعني في القيد الواحد عملت عملية صرف وعملية وارد. ده القيد المركب وده القيد البسيط، ودول اللي هنتكلم عليهم في الحلقة النهاردة. عندنا طبعا القيد الافتتاحي، وعندنا قيود التحويل، وعندنا القيد العكسي. القيد الافتتاحي باختصار هو قيد بتبدأه في بداية السنة المالية أو قبل بدء أي مشروع أو أي نشاط معين علشان تبدأ تسجل بعديه العمليات اللي هتبدأ. يعني أنت فتحت مشروع فعندك رأس مال، فبتبدأ تعمل قيد افتتاحي لرأس المال. عندك أصول، جبت مكتب وجبت شركة وجبت مصنع وجبت عربية للشركة، وده كله أصول أنت جبتها، فبتبدأ تحطها عندك إن هي قيد افتتاحي. انت اشتريت الحاجات دي وبقت اصول، او حطيت فلوس طبعا في البنك، او حطيت فلوس في الخزنه كصندوق، فده كلها رصيد افتتاحي بتبدا بيه مشروعك. او في نفس الوقت انت خلصت السنه الماليه وهتبدا سنه جديده لو مشروعك شغال، فبتقفل السنه الماليه القديمه وبتبدا السنه الماليه في ارصده بتكون مرحله بتبدا بيها كارصده افتتاحيه في السنه الجديده. الحاجات دي هنتكلم عليها فيما بعد. قيود التحويل بمنتهى البساطه هي القيود اللي بيبقى فيها حركات محولة من خزنة لخزنة. لو عندك فروع ففرع س وفرع ص، حولت فلوس من فرع س لفرع ص، ده قيد التحويل. حولت فلوس من بنك خاص بالشركة لبنك تاني خاص بالشركة برضه، ده التحويلات. خامس حاجة عندنا النهاردة قيود الإقفال، وهي قيود باختصار باينة من اسمها بقفل بيها السنة المالية الحالية، علشان الأرصدة أو الحسابات اللي انا بقفلها ما ينفعش احول او ارحل الرصيد لسنة جديدة. السنة الجديدة لازم يكون بادئة بصفر، فعلشان كده بعمل قيود اقفال. طبعا لو بتتابع مجموعة حلقات محاسبة من الصفر هتشوف ان شاء الله الفترة اللي جاية شرح وافي لجميع مراحل القيود او جميع انواع القيود، وبمنتهى السهولة هتقدر تعمل قيد. طيب، سادس حاجة معانا هو القيد العكسي. القيد العكسي لو انت اخطأت في اي حاجة اشتغلتها في الحسابات، مش مستحب انك انت تمسح القيد او تلغي القيد او تقطع القيد لو شغال مانوال، او تلغيه لو شغال على سيستم، لان وارد يكون حد خد تقرير ولا اي حاجة من السيستم، او انت تابعت مثلا. وده كان بيحصل كتير قوي لما باجي براجع مثلا مع عميل او مع مورد، بيكون في مشكلة ومعاه واديته كشف حساب قديم، فباجي اراجع واصلح المشكلة بلغي القيد، فبطبع كشف حساب تاني واطبق معاه، الاقيه بيقول لي كان في قيمة هنا في المدين راحت فين، كان في هنا رقم راح فين، انت مديني ورقة بكده. فعلشان كده انا بقول لكم مش مستحب انك انت تلغي العملية خالص، لا، ان المفروض ان انت تعمل لها قيد عكسي، وهو انك تخلي بدل ما هي من حساب مثلا مصروف الى حساب صندوق، هتخليها من حساب صندوق الى حساب مصروف. يعني هتخلي المدين داين والداين مدين، هتعكس القيد اللي انت عملته. وكده يبقى احنا عرفنا انواع القيود كلها. ودلوقتي هنخش على مرحلة القيد نفسه. الحلقة النهاردة على القيد البسيط والقيد المركب. كل اللي اقدر اقوله لك ان انت لو اتفرجت على الحلقة دي لحد النهاية هتقدر بمنتهى البساطة تعمل قيد يومية. حتى لو انت مش محاسب تقدر تترجم اي حاجة تشوفها قصادك على هيئة قيد يومية. كملوا معانا الحلقة للنهاية. طيب، عشان نبدأ نعمل القيد ونشتغل عليه، في عندنا 4 عوامل لازم نكون عارفينهم كويس. زي أول حاجة تحديد الأطراف المعنية للقيد. يعني أقدر أحدد الحساب المدين إيه والحساب الدين إيه هو.
تاني حاجة تحديد نوع العملية. العملية دي شراء بضاعة، دفع رواتب، إيرادات، مصروفات. بحدد ليه العملية عشان أقدر أعرف الحساب اللي أنا هستخدمه في القيد. فأول حاجة قلنا بنحدد الحسابات المدينة والحسابات الدائنة. تاني حاجة بحدد النوع الحساب ده مصروف ولا مشتريات ولا مبيعات ولا عملاء ولا شراء أصول ولا إيه بالظبط. تالت حاجة البيانات اللي أنا ببدأ أستخدمها في إدخال القيد نفسه، يعني كتابة القيد نفسه. لازم تاريخ، ولازم شرح عملية، ولازم مبلغ. تاريخ، بيان، مبلغ. يبقى أنا كده عرفت إن القيد عندي بيتكون من 4 حاجات. أول 3 حاجات فيهم تحديد الأطراف المعنية، المدين، الحساب المدين إيه والحساب الداين إيه. تاني حاجة تحديد نوع العملية، الحساب نفسه يعني شراء بضاعة ولا دفع رواتب ولا إيرادات ولا مصروفات. تالت حاجة هو البيانات اللي بتبقى موجودة في القيد، التاريخ والبيان اللي هو شرح العملية والمبلغ، القيمة اللي بحطه في القيد. رابع حاجة تسجيل القيد اللي هو كتابته. طبعا كل الناس بتشتغل على المبدأ ان المدين الحساب الذي سيتم زيادة المبلغ فيه، والداين الحساب الذي سيتم تخفيض المبلغ فيه، وهكذا. ودي قصة بتخلي ناس كتير قوي تلف حوالين نفسها لما تيجي تعمل القيد. وانا وعدتكم ان في الحلقة دي في ثانية هتقدر تعمل قيد، وممكن تشوف اي موقف قدامك تترجمه لقيد بمنتهى السهولة. فسيبك من فكرة المدين الحساب اللي بيزيد، الداين الحساب اللي بيقل، فتقعد تفكر ايه الحساب اللي بيزيد ايه الحساب اللي بيقل. سيبك من الكلام ده كله وركزوا معايا. بص يا صديقي، ده الهيكل اللي انت بتبني عليه القيد بتاعك. مشي اي قيد قصادك على فكرة اخذ من محمد، خد من احمد. اخذ مدين من داين، محمد خد من احمد، يبقى من حساب محمد الى حساب احمد. محسن خد من عبد الرحمن، يبقى من حساب محسن الى حساب عبد الرحمن. لو مشيت على اي حاجة ممكن تشوفها قصادك بفكرة اخذ من، هتقدر تعمل القيد بمنتهى السهولة. عندنا مثلا مصروف ايجار حصل، دفعنا ايجار الشهر بتاع المكتب للراجل اللي مأجرين منه 1000 جنيه مثلا، يعني دفعناها فلوس نقدي. طيب تعال نمشيها كده بفكرة أخذ من. كان عندك إيجار والمفروض إن أنت تدفعه، والفلوس بتاعته للراجل اللي بياخد فلوس الإيجار. فإذا تعال نمشيها من المبادئ اللي إحنا قلنا عليها. لازم تحدد البنود أو الحسابات اللي أنت تشتغل بيها. إيجار يعني مصروف، فأول حاجة عندك مصروف. دفعت الفلوس نقدي يعني صندوق، إذا عندك حساب مصروف وحساب صندوق. طب أعمل القيد بتاعي إزاي؟ إحنا قلنا إن إحنا هنمشيها بفكرة أخذ من. زي ما انتم شايفين أخذ من، ببدأ أقول إن مين اللي بياخد من مين؟ المصروف خد من الصندوق، يبقى من حساب مصروف إلى حساب الصندوق. مشيها بمنطلق أخذ من، صدقني هتعرف تعمل أي قيد ممكن تشوفه قدامك. طيب اشتريت عربية للشركة، العربية دي بتشتغل في الشركة ولا بتاعت صاحب الشركة؟ لا بتشتغل في الشركة، يعني أصول. إذا هنا أنا حددت أول بند حساب عندي اللي هو أصول. طب اشتريتها نقدي ولا بشيك؟ اشتريتها بشيك، يبقى تاني حساب عندي يا إما بنك يا إما أوراق دفع. هنعرف بعد كده الأوراق الدفع والأوراق القبض فيما بعد، بس أنا يعني بنتكلم دلوقتي على القيود نفسها هنعملها إزاي. طيب اشتريت الأصل بالنقدي، هنقول بالنقدي، يبقى من حساب أصول إلى حساب الصندوق. الأصل خد من الصندوق، عشان اشتري اصل خدنا من الصندوق فلوس. فطبق بمبدأ اخذ من على اي قيد هتشوفه قدامك، هتقدر تعمله بمنتهى البساطة وبمنتهى السهولة. سيبك من فكرة مين اللي زاد ومين اللي انخفض ومين فين ومين راح فين ومين جه منين. سيبك من القصة دي كلها، مشيها بمبدأ اخذ من، هتقدر تعمل القيد بمنتهى السهولة. طيب عايزين نماذج فعلية على الكلام ده. هنعمل دلوقتي نماذج مع بعض. طيب عندنا مثال هنا، هنشرح عن طريق المثال. اشترت شركة الأوائل بضاعة بقيمة 15,000 جنيه، وتم سدادها نقدا، وتم بيع البضاعة بمبلغ 25,000 جنيه للعميل أبو اليسر. تمام؟ طيب عايزين نحدد البنود الأساسية اللي قلنا عليها، اللي هي الحسابات، العناصر اللي هتكون موجودة معانا في القيد. اشترت الشركة يعني مشتريات،
بضاعة نقدا يعني صندوق، يبقى أول حسابين عندنا مشتريات وصندوق. وتم بيع البضاعة يعني مبيعات للعميل بمبلغ 25,000، وتم استلام الفلوس نقدا يعني صندوق برضو. إذا كده احنا عندنا مشتريات وصندوق وصندوق ومبيعات، 4 عناصر. طيب هنمشيها بطريقة أخذ من كده زي ما فهمتكم في البداية في القيد البسيط، ونحاول نطبقها مع بعض. المشتريات خدت من إيه؟ خدت من الصندوق. حصل عملية بيع نقدي وحصلنا فلوس نقدي، يعني هنا الصندوق خد من إيه؟ خد من المبيعات. يبقى في الجانب الأخذ مشتريات اللي خدت من الصندوق، والصندوق اللي خد من المبيعات اللي هو في الجانب المدين. والجانب الداين الصندوق اللي طلع فلوس للمشتريات والمبيعات اللي دخلت فلوس للصندوق. يبقى كده الحساب هيكون أخذ المشتريات والصندوق من الصندوق والمبيعات. يبقى من مذكورين حساب المشتريات وحساب الصندوق إلى مذكورين حساب الصندوق وحساب المبيعات. احنا قلنا هو بيتكون من عدة عناصر في أول الحلقة، ابقوا راجعوها. البيان مدين داين، طبعا بيبقى فيه تاريخ. شكل القيد اهو زي ما انتم شايفين اللي احنا قلنا عليه، من مذكورين من حساب مشتريات والصندوق إلى مذكورين حساب الصندوق وحساب المبيعات. المشتريات خدت من الصندوق والصندوق خد من المبيعات. بمبدأ أخذ منها تقدر تعمل أي قيد بمنتهى السهولة. وكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. يا رب تكون عجبتكم واستفدتوا منها. أنا عايز تعليقاتكم، محتاج تعليقاتكم جدا، لأن هي اللي بتخليني أعمل حلقات كتيرة. احنا مع بعض خطوة بخطوة هنبدأ نعمل حلقات كتيرة قوي في محاسبة من الصفر. هوصلك من القيد لحد الميزانية في خلال 10 حلقات إن شاء الله، أو 15 حلقة بإذن الله. أحسن من أي كورس، أوفر من أي كورس وأنت قاعد في البيت. كل فيديو مش هيزيد عن الربع ساعة، بس تشوف الفيديو كامل للنهاية هتستفيد. يا رب تكون الحلقة عجبتكم وتكون خفيفة عليكم. مستني تعليقاتكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس، وإلى اللقاء في حلقة قادمة.